السلام عليكم، السلام عليكم خاوتي الجزائريين. غير باش نكمل parce que la vidéo الاخرى مازال ما طلعتش، ما على باليش علاه. Bon, c'est juste باش نكمل هاد le message تاع على امير دياز DZA. باش نكمل، واش راح نقول؟ استغفر الله ولا اله الا محمد رسول الله. خويا، الا كنت متثقف وكما تقول راك خدام في هذا ال milieu يا خويا، normalement ما تمدش les conseils كيما هكذايا. بصح ما شكيتش خدام في ال milieu. الا خدام في ال milieu تقول لهم طلعوا بفيزا، ماشي حرقوا في البابور. هذه وحده. وزيد كما يقول لك زيد يا بو زيد، ولا كي يزيد نسموه بو زيد. حاب دير الخير، c'est facile. هادو اللي يتبعوا فيك مطلعين لك في la page تاعك نهار كامل هما like la page تاعك، like la page تاعك، like la page تاعك، ولا en français j'aime la page تاعك. ها هادوما puisque انت تقول خدام ولا باس عليك وراك bien وانتيك مهني يا خويا، بعت لهم شوية حوايج، بعت لهم شويه. كاين فقراء بزاف في الجزائر، بعت لهم ما على باليش. شري 60 باسكيطه وبعت، يعطيو لك l'adresse ديالهم وبعت لهم. اشري 60 tricot، تريكوات رخاص، ال solde راهو جاي، تقدر تشري لهم في عوض دير الحسنات انت كدير في السيئات. وانا نعطيها لك من عندي، انت راك دير في السيئات ماكش دير في الحسنات، parce que لو كان جيت دير الحسنات لو كان ما تقولهمش طلعوا في بابور وحرقوا. علاش تحرقوا ولاد الناس؟ علاش تبكي الامهات؟ ها في عوض تقول لهم non، اقعدوا في الجزائر، الا قدرتوا ديروا فيزا طلعوا، ما قدرتوش ما تريسكيوش بحياتكم. بصح انت c'est le contraire. دوك انا نقولك حاجه، انا نجيبها عقابك خو. ال gouvernement pourri، خماج، ال gouvernement تاعنا خماج، سراقين. عندنا مدامات في ال gouvernement، انا نقولها لك اليوم وغدوه، عندنا مدامات في ال gouvernement كاع سراقين ومدامات. بصح انت ختمتها، تختمها باش ختمتها ولاد بلادك، ولاد بلادك هذوما الجزائريين، تتمسخر بالجزائريين نتايا، عطاك ربي وتتمسخر بالجزائريين. مين انت ماشي عبد، انت حيوان، انت حيوان. كيفاش تتمسخر بالجزائريين؟ ارواحو c'est facile، كي تكون مرتك 4 شهور ونهار ما يقدروش يهبطوك. يا ولدي وش بيك يا اخي؟ المانيا باش تتزوج تهبط للجزائر 4 شهور ولا 6 شهور، مين خلقتها هادي؟ En plus de ça باش نزيد لك، ها لا الانجليز خرجت من l'Europe ياك هكذا، مازال ما خرجناش complètement. فرنسا فيها ال vote، الالمان فيها ال vote، والالمان اللي ميركل ماهيش راح تقعد، هذه وحده، يسمى يجوا الاخرين ياك هكذا. انا ماشي متقفه خو، انت متقف يا اخي. يجوا الاخرين، والاخرين واش قالوا؟ ها قولي واش قالوا؟ ماشي قالك نعاودو نرجعو كاع السوريين والحراقه والمجميع واحد هكذا وهكذا كاع يرجعوا، ولا ما قالوهاش؟ ما قال حلمتها انا البارح ولا حلمت هادوكا. فرنسا la même chose. هولند قال كان ال parti تاعي يسمى zéro، يسمى قعدوا ال parti الاخر وقعدوا ال Front National. ان شاء الله يدوها ال Front National وما يخلوكش كاع تزيد تدخل لفرنسا تاعها. انت ماشي عبد تاعي، انت حيوان. انا نقول لك امير دياز ولا امير DZA، انت حيوان. واحد اللي يقول الواحد احرق ودير هكذا ودير هكذا، حيوان. ولاد بلادك تقول لهم حرقوا، انت راجل تايا. راك تشوف les jeunes كيفاش يسقسيو، كيفاش نحرقوا، كيفاش نديرو. نعلة الله عليك، نعلة الله عليك يا خبيث خماج. حبيت تقتلهم في البحر ولا كيفاه؟ كلب.